وتصريف هذا الخلق لله وحده، وكل إليه لا محالة راجع، ولله في الدنيا أعاجيب جمة تدل على تدبيره وبدائعه، ولله أسرار الأمور وإن جرت بها ظاهرا بين العباد المنافع، ولله أحكام القضاء بعلمه، ألا فهو معطي ما يشاء ومانع. إذا ظن من ترجو عليك بنفعه فذره، فإن الرزق في الأرض واسع، ومن كانت الدنيا هواه وهمه سابته المنى واستعبدته المطامع. لكل امرئ رأيان، رأي يكفه عن الشيء أحيانا ورأي ينازع. وتصريف هذا الخلق لله وحده، وكل إليه لا محالة راجع، ولله في الدنيا أعاجيب جمة تدل على تدبيره وبدائعه، ولله أسرار الأمور وإن جرت بها ظاهرا بين العباد المنافع، ولله أحكام القضاء بعلمه، ألا فهو معطي ما يشاء ومانع. إذا ظن من ترجو عليك بنفعه فذره، فإن الرزق في الأرض واسع، ومن كانت الدنيا هواه وهمه سابته المنى واستعبدته المطامع. لكل امرئ رأيان، رأي يكفه عن الشيء أحيانا ورأي ينازع. أيها السابح في بحر الغادي، يا شراع الأمل المتئد، يا نشيد القلب في أفراحه وأهازيج الهوى في الرغد، بك أنست على بعد المدى صورة تعكس آمال الغدي، فوجدت الحق والعدل على نزوات الباطل المضطهد، ورأيت العلم يبني عرشه في بقايا الخطل المستعبد. أيها التلميذ ما أسعدني يوم تهفولي تهنيك يدي، يوم تلقاك جموع همها أن ترى كيف تصدرت النادي. أيها السابح في بحر الغادي، يا شراع الأمل المتئد، يا نشيد القلب في أفراحه وأهازيج الهوى في الرغد، بك أنست على بعد المدى صورة تعكس آمال الغدي، فوجدت الحق والعدل على نزوات الباطل المضطهد، ورأيت العلم يبني عرشه في بقايا الخطل المستعبد. أيها التلميذ ما أسعدني يوم تهفولي تهنيك يدي، يوم تلقاك جموع همها أن ترى كيف تصدرت النادي. إن بني وطني والناس قاطبة لرفع أوطانها قامت لها أوهب، هبوا إلى المجد ولننشئ لنا وطنا قوامه العلم للهندية القضب، وليرفع العزم والأعمال سدته فوق السماكين للأقوال والخطب،
ديني لنفسي ولكن قبله وطني، ودينه الوفق والإخلاص لا الشغب. تالله لا نرتقي إلا متى اتحدت تلك المآذين في الأوطان والقباب. ولنكرم العلم أيا كان مصدره، فإنه للتأخي والعلا سبب. لا دين للعلم في الدنيا ولا وطن، فالعلم كالنور لم تحصر به تراب. إن لم نكن كلنا في أصلنا عربا، فنحن تحت لوائها كلنا عرب. إيه بني وطني والناس قاطبة لرفع أوطانها قامت لها أهب. هبوا إلى المجد ولننشئ لنا وطنا، قوامه العلم للهندية القضب. وليرفع العزم والأعمال سدته فوق السماكين للأقوال والخطب. ديني لنفسي ولكن قبله وطني، ودينه الوفق والإخلاص لا الشغب. تالله لا نرتقي إلا متى اتحدت تلك المآذين في الأوطان والقباب. ولنكرم العلم أيا كان مصدره، فإنه للتأخي والعلا سبب. لا دين للعلم في الدنيا ولا وطن، فالعلم كالنور لم تحصر به تراب. إن لم نكن كلنا في أصلنا عربا، فنحن تحت لوائها كلنا عرب. أين نمضي؟ إنه يعدو إلينا راكضا عبر حقول القمح لا يلوي خطاه، باسطا في لمعة الفجر ذراعيه إلينا، طافرا كالريح نشوان يداه. سوف تلقانا وتطوي رعبنا أنا مشينا، إنه يعدو ويعدو وهو يجتاز بلا صوت قرانا. ماؤه البني يجتاح ولا يلويه سد، إنه يتبعنا لهفان أن يطوي صبانا في ذراعيه ويسقين الحنانا. إنه يتبعنا لهفان أن يطوي صبانا في ذراعيه ويسقين الحنانا. أين نمضي؟ إنه يعدو إلينا راكضا عبر حقول القمح لا يلوي خطاه، باسطا في لمعة الفجر ذراعيه إلينا، طافرا كالريح نشوان يداه. سوف تلقانا وتطوي رعبنا أنا مشينا، إنه يعدو ويعدو وهو يجتاز بلا صوت قرانا. ماؤه البني يجتاح ولا يلويه سد، إنه يتبعنا لهفان أن يطوي صبانا في ذراعيه ويسقين الحنانا. إنه يتبعنا لهفان أن يطوي صبانا في ذراعيه ويسقين الحنانا.